ياسين بونو تحط في واحد الموقف خايب بزاف. تخيلوا معايا بعد ما تسالى الماتش ديال النصر السعودي والهلال اللي كيلعب معاه ياسين بونو قاهر كريستيانو رونالدو، العقدة ديال كريستيانو رونالدو البارح، يعني غلبوا ب4 الاهداف ل1 يعني في كاس السوبر وتوج باللقب. ومن بعد ملي جا خارج من الملعب، واحد السيدة كتعيط ياسين ياسين، بونو بونو. مشى لعندها قالت له يا ياسين يا بونو، الشرع عطى 4. عرفتي تحط في واحد الموقف محرج جدا. نشوفوا معايا الفيديو. السيد حسب له غادي تقول له اجي نتصوروا ولا شي حاجه، تصور معايا. المهم تبارك الله عليك، زدق قالت له الشرع عطى 4. ويلي الحاجة ولا اختي، اما انت اللي حاجة والله اعلم. ميك على السيد راه مزوج.